راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا على خير. كيف دوزتوا العيد؟ كيف كانوا عندكم الاجواء؟ عندكم شي حرارة ولا غير شي شويه؟ حنا عندنا الحراره. ما رحنا جاش حرارة، هذيك تصايب دوب la glace، يدوب un deux trois داب. قالت لكم يندوب بحال la glace، un deux trois يدوب. وفعلا دزنا من البرد والبروده بزاف، الحراره. الحرارة كي الحرارة كتقتل، جاكي الصهد هيين. هو عراقي. عراقيتي. المهم هانتوما معايا اليوم. نخرجوا من الكوزينة ونمشيو للفيرما. المهم هانتوما، هند راه دارت لكم المقدمه، قالت لكم غادي نخرجوا هاد النهار من الكوزينه، من تماره ديال العيد زيد عليها تماره ديال رمضان. غادي نخرجوا من الكوزينة وغادي ندوزوا اليوم واحد النهار مجموعين، كنتمنى ماشي نهار، 3 ايام. يعجبكم. 3 ايام غادي نشاركوا معاهم، 3 ايام كامله. لا، ماشي كله، هاد النهار حيت هذيك. غير هاد النهار. النهار، ولكن نوريهم المشكات. توريهم المشه ديالك؟ ايوا صافي. المهم هند غتوريكم المشه ديالها، وهانتوما معنا غادي تمشيو معنا ان شاء الله. وغسلنا وغسلتها لماما. غسلتها لكم ميمه؟ وغسلتها. المهم درت لها الدوش. ايوا صافي. المهم هانتوما معنا فيما مشينا هذا النهار، ان شاء الله غادي تكونوا معنا فيه، ومرحبا بكم مرة اخرى. وقفنا في واحد l'aire de repos قريبه للدار ديالنا نرتاحوا شوية من بعد واحد الطريق اللي هي طويلة بزاف. واخا l'autoroute، الصراحة كانت الطريق اللي هي شاقه وكانت الحرارة بزاف، بحال اللي رحنا في le mois 7 كما قلت لكم في الفيديو. هنا غادي نلعب مع هندا واحد شوية ومن بعد غادي نفطروا ونكملوا الطريق، وهانتوما معنا شنو ما درنا راكم معايا ان شاء الله. بغيت نخلي لكم الصوت الاصلي ولكن كان بزاف ديال الصداع. المهم هنا لعبت مع هند واحد شوية، ما قدرتش نكمل معاها، كانت بزاف ديال الحرارة وخفت عليها لا تمشي تمرض. قلت لها يلاه نمشيو نفطروا حتى من بعد ونرجعوا تلعبي، لحقاش هاد ال parc هذا قريب لينا للدار. المهم ها نتوما معنا غادي نفطروا ونكملوا الطريق ديالنا. المهم من بعد ما وصلنا للدار ارتاحينا واحد شوية، وها هو غدانا، ودابا غادي نرتاح واحد شوية ومن بعد هانتوما معايا. اليوم غادي نخرجكم معايا في العشية، نديروا واحد الدويره معنا هنا تشوفوا الطبيعة كي دايرة. بغيت نوريكم شنو درنا اليوم في العشية باش نكملوا ال vlog ديالنا ونوريكم شنو كاين في الفيرما. يلا هانتوما معانا. انا هانتوما خرجت بالبيجامه، انا وهند واختي وولاد خويا صغارين، خرجنا حتى هما خرجوا بغاو يمشيو معايا يتمشاو. المهم هذا مكان. المهم هانتوما معانا، راه الفيرما بقات لي خليناها ليه. يو انا والبنات خلينا حتى برد الحال لحقاش كاينه واحد الحرارة. المهم سمعوا هند هي جاية. وا دير بحال الوراق ديال l'avocat، شوف شتي كي داير، دير بحال الوراق ديال l'avocat. نحيد شي وحده. لوكا راه بدا كيولد، بدا كيولد، والوراق ديالو دايرين بحال l'avocat. ها شوف، ها سبحان الله العظيم. ماما ترسيش حيت من البوبوش. وريني البوبوش، وريني ها موري. المهم ها هو كاكي. وهاد البلاكه هذه كتكون موجودة في جميع انواع الفواكه اللي موجودين هنا، يعني كيكتبوا فيها la date فوقاش تغرسات، شحال كاين من شجرة والنوعيه ديالها. كاين بزاف الانواع ديال الفواكه، من بينهم الخوخ، الشهديه، الكاكي، الكيوي، البرقوق، المشماش، الرمان، المزاح، يعني جميع انواع الفواكه اللي طيح لكم على البال موجودة عندنا. غير ما عنديش الوقت باش نوريكم كل شيء هنا، فقط درت لكم غير دويره خفيفة. هنا كاين العنب حتى هو بجميع انواعه، هذا نوع فيكتوريا ديال الطاليان، كاينه موسكا، كاينه سنيسلا، كاينه سانسون، كاينين انواع اخرين انا ما عارفاهمش موجودين هنا. كيوجد هاد الفواكه كاملين كيوجدوا في الصيف. المهم انا درت معكم هنا واحد الجولة اللي هي خفيفة. هنا بالنسبة للبوبوش جمعته موجود بكثرة وكيكون زوين، كيرعى يعني على حوايج اللي هما مزيانين، وهذه هي الوقيته ديالو كيكون موجود يعني بزاف البنات، وكيجي المذاق ديالو زوين بزاف، وانا عزيز عليا. هنا راني جمعت بزاف نتاع البوبوش حتى نشارك معكم ان شاء الله في شي فيديو قادم. الطريقة اللي كنحضر بها البوبوش. ها نتوما كما شفتوا معايا راه موجود بزاف. هذه هي الطريقة اللي جمعت بها البوبوش من بلاصة اللي هي نقية وكراعه على الاعشاب وعلى النباتات كما شفتوا. دابا غادي نكملوا الجولة ديالنا وغادي نديكم معايا لواحد البلاصة اخرى، وهو الواد اللي موجود هنا، وكاين بزاف ديال البلايص اللي فيهم الماء. هذا راه قلال في هاد الوقيته هادي، كيكون كثر ما بقاش فيه الماء كما كان، ولكن باقي فيه. المهم باقي الخير والبركة. ها انتم هذا هو الواد. المهم بقينا هنايا، جيت انا وولاد خوتي الصغارين بقاو كيلعبوا هنا شحال هما كيلعبوا. من بعد مشينا لواحد الجهة اخرى فيها التوت، غادي نشارك حتى هي معكم. هنا هند عجبها الحال بقات كتلعب هنايا. المهم خليتهم لعبوا. بعد ما خليتهم لعبوا شوية في الماء غادي ندوزو للجهة الاخرى ديال الواد. تبارك الله الخضوره موجودة هنا. كاين التوت البري هذا اللي كيكون مع الجنب ديال الواد، صراحة واحد المنظر اللي هو زوين، واحد المذاق كيكون في هاد التوت زوين. دابا راه مازال ما موجود. شو كاين داك التوت اللي كيكون كينوض عشوائي في الشجر اللي هو كيكون كبير، كيكون حمار، كيكون كحل، وكيكون ابيض. وهنايا خلاص هو الماء اللي كاين في الواد. الصراحة واحد المنظر اللي هو رائع. هذا التوت اللي قلت لكم زوين بزاف، جمعنا منه واحد شوية، صراحة رائعة البنات. هند، coucou هند، فين راكي؟ راكي في الواد. عندك تدخلي هند نتوما. فكروني يمكن. هذا هو نهارنا فين داز. صورت لكم من الصباح حتى العشية، الصراحة داز نهار زوين بزاف. وسمحوا لي ما قدرتش نكمل لكم يعني النهار الثاني والثالث بحكم ان هند مرضات، جاتها intoxication، كلات التوت بلا غسيل وما قدرتش نصور لكم مازال. المهم فاش رجعنا للدار لقيناهم وجدوا لنا ال goûter، درنا ال goûter، وهنا فين حبست التصوير ديال ال vlog. وغادي نقول لكم بسلامه عليكم والى الفيديو القادم بحول الله. وما تنسونيش من الدعم ديالكم بال partage للفيديو، والى الفيديو القادم بحول الله.